السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم تتشوفوا هذا الفيديو. اليوم باذن الله غادي نديروا التكملة تاع الفيديو اللي فات. غادي نركبوا هادوك les accessoires في les boîtes تاعهم، وغادي نديروا غادي نحط لكم الفيديو تاع فين وصلنا في اليوتيوب. وبغيت نشكركم بزاف بزاف بزاف. وعرفتكم البنات راكم غادي تكونوا مصدومين بهذا الافاتار اللي دايرة. راني درتو غير باش ما نبينش وجهي، هذا هو الحل الوحيد اللي لقيت باش ما نبينش وجهي، ولكن راه ماشي تيهم هو الافاتار او الوجه، المهم هو المحتوى. وعلى بركة الله. السلام عليكم البنات، وانا معكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نركبوا السلعة في بلاصتها باش هكا تبان وتكون عاطيه العين. voilà، ها نتوما كيف ما تشوفوا، اللهم بارك. ما غنسدش، نخلي هادشي هكا، ما غاديش نسد حيت الا تسد غادي تزير بزاف. نوريكم غير الساعة كيفاش تجي غزاله. وعندنا الكرميطه مع الساعة. ان شاء الله يا ربي تكفاني غير بلاصة في التليفون باش نسجل لكم كاع هادشي، حيت المشكلة بلاصة، sinon غنبقى ندير لكم لايفات. ما كاين محسن من اللايفات. الخويتم تا هو زوين، انا غنديرو ما جاش قدي. والمشكلة في الخويتمات راه ما تقدروش ما فيهمش العبار، ولكن ماشي مشكل، كلشي مزيان، كلشي خدام. بالنسبة للناس اللي في المغرب راه الصراحة خدموا في هادشي والله الا مزيان. انا غادي نعطيكم منين تاخذوا هادشي، غادي نعطيكم منين. وبلا هادشي غادي نعطيكم واحد، غنصيفط لكم واحد ال groupe كاين في واحد ال groupe كاين في فيسبوك تاع تيبيعوا بالجملة، يعني الوحدة فين ما كانت غادي توصلها السلعة حتى للدار، ماشي حتى للدار، حتى الامانة. الا كنتو تعرفوا امانه ولا الا فايت لكم تقديتوا شي حاجة من امانه. ونقول لكم حاجة، تقدروا تشريو جملة، عرفتي داكشي رخيص. هادشي غنحطو لكم في الفيديو الاخر، ماشي في القناة الاخرى، ماشي هنا، غنحطو لكم في القناة الاخرى. والله البنات ماشي على حيت بغيت، ماشي زعما حيت باغا المشاهدات ولا باغا نكثر القنوات ولا غير ما بغيتش نخلط. شوفوا السلسلة غزاله تبارك الله، كلهم تيحمقوا كلهم. هذا الموديل زوين تيعجبني انا، هادشي الفضي تيعجبني احسن من الذهبي، تيجيني احسن. النقره بصفة عامة تجيني احسن من الذهب، تجي زوينة هي، تكون عاطيه العين النقره. هادشي ما تقوبش مزيان. انا اللي هبيله، انا اللي هبيله. وراه هنا وهنا، ها هي الحلة الاخرى تكون اللي هبيله. ولا ما عرفت هذه ديال، ما عرفت هذه ديال هذا ولا ما. المهم ما عليناش، كلشي مزيان، كلشي خدام. ها نتوما، وانا ريح واحد جلست فيه 3 دقائق، نقدر ما نديرش معاكم كلشي. المهم ما صايبناش مزيان، ماشي مشكل. هذا هو الاول، صايبنا واحد في الاول ياك، هذا صايبين، صايبو. خلينا نصايبو دوك لي زوينين، نصايبهم قدامكم الاخرين. هذا بحال هذاك الاخر غير بال doré. هذا شنو فيه؟ لا هذا اخوتي عاطي العين. شوف الصويعه. والحمد لله les boîtes كاملين الحمد لله جاوني مزيانين، ما فيهم حتى مشكل. المرة اللي فاتت غير مرة واحدة، ولكن راني كتبت لهم، قلت لهم بلي راني تنبيع، قلت لهم داكشي تنشري راه تنعاود فيه البيع، والحمد لله ولا تيصيفطوا لي داكشي مزيان، ولا تيصيفطوا لي سلعه مزيانه، ما فيهم حتى شي مشكل. ودابا المشكلة البنات هادو فين غنديرهم؟ الخاتم وهادو زوينين تيديروا، تقدروا تكبروهم تصغروهم مزيانين، ولكن المشكلة انا هادو ما عرفتش فين غنديرهم. هذا ما تيكبرش، ولكن هادو غير ديال بحال هنا ولا هنا ولا يديا تصاورين، ولكن زوين هادشي غزال. يلا كي غندير لهادشي؟ كايناش كاع بلاصة، normalement خاص يكون جوج بلايص الخاتم. والطوينكات هما كي غندير ليهم؟ شنو ندير؟ حيت زعما بغينا نقادو هادشي يكون هو هذاك عاطي العين. كي غنديرو دابا لهادشي؟ جوج خوات مسخناهم هنا، وهادو غادي نديرهم واخا هكاك. ما عرفتش كيفاش غندير الاخرين. كاينين شي boîtes تيعطوك هادو بالزيت، زعما تيلا توضرات ليك راه عندك باش dépanner. كاين اللي ما تيعطيش، بحال دابا هذا ما عطاونيش فيها، عطاوني حدو قدو. اش غندير دابا لهادو؟ غنلصقهم غير هكا، خشيهم صافي. نتمنى يكون تيبان لكم هادشي مزيان. هادو غنحطهم غير هكا حيت ما عنديش كيفاش ندير ليهم. واحد défaut فيها ماشي مشكل، دبر راسهم عليهم يدبروا معاه صافي. شتي شحال زوينة البنات عاطي العين. وهذا مكان راه نديرو كلشي، وغادي نصغر الفيديو واخا حاولوا تقربي. روج غزال. ان شاء الله تليفوني يهز ليا كاع هادشي وصور ليا كلشي. ودرت واحد la tarte aux pommes البنات بغيت نشاركها معكم، والله مازال كاع ما كتب ليها الله تشارك معكم حيت التليفون عمر ليا ما بغاش دار ليا تخريج الفيديو. ونشوفوا براسي شحال من السنات، شوف شحال عزيز عليا داكشي الصغيور، عزيز عليا داكشي الصغيور. Regardez, magnifique magnifique. بلا ما نسدوه. هادو لقيتهم الا تمشاو ليا باذن الله غنزيد منهم، الا تمشاو ليا غنزيد منهم. حلقات هادي ما فيهاش الخاتم. وما عرفت كي تندير انا لهاد التصوير، تنسى راسي، تنسحب واش ما تنصورش. درنا غلط. كيفاش نفكر هادي ما دخلاتش فات خارجه. Attention ها الكاميرا. هادي نفس الشكل تاع هادي اللي دازت بحالها، فيها واحد ال défaut اللي غير الكولا، فيها défaut صغيور ماشي مشكل. بغيت نقول واحد الحمد لله كاع البياسات هما هادو، الحمد لله والشكر لله. شكون مزيان. هادي غزاله ثاني بحال هذيك ال gris، غير انا من عشاق ال gris، عشاق الفضي، اللون الفضي. شوفوا شحال واعرة البنات، شوفوا شحال واعرة، غير تاع شي عرس. واو نجربوها مع الخاتم. واو غزاله غزاله، اللهم بارك. بلاتي بلاتي ما نخلطوش، نخلطو الخاتم ديالو كبير، يعني وحده رقيقه تقدر وما تدخلش، وحده رقيقه تزيد ليه شوية، ولكن الاغلبية واعر تحمق. ايوا على بركة الله. حتى ال bracelet هادو تنخاف منهم، حيت واحد المرة كنت هرس ليا واحد قبل ما نبيعو تهرس ليا. شوفوا شحال واعر، شحال زوين هذا الصراحة. هذا غدور لي في الخوا غنخليه ليا غزال، ولا نغليه باش هكا الا تباع ليا ما يبقاش فيا الحال، الا ما تباعش يبقى ليا. انا شي مرات فاش نبغي نغلي شي حاجة هكا تندير شي حاجة، الا بغيت شي حاجة ليا تنغليها، الا تباعت ما تيبقاش فيا الحال حيت ربحت فيها بالمزيان، والا ما تباعتش صافي تتبقى ليا، تنقول خليها ليا. وما عمرني خليت شي حاجة لراسي، ما نكذبش عليكم، كلشي تنبيعو. حتى الحلقات واعرين، شوفوا الحلقات، واحد ما عمر طاح عليا انا هذا الموديل هذا، غزال غزال carré غزال، حمقاتني هذا الموديل هذا، حمقني. ان شاء الله الا كتب الله نشري ذهب ولا بعدا نقرا موديل واعر. الحلقات والسلسله تيهبلوا. هذه فيها واحد défaut صغيور ها نتوما، حيت هادشي ديما يقدر يخرج لك فيه شي défaut، ولكن ماشي مشكل، اللي غيجي يشري à part الناس اللي باغينها cadeau راه يقدر يديها من عنده غرض بالكرتون. شوفوا شحال غزال، واش ماشي تيهبل البنات. شوفوا تشري واخا ما بغاش تشري تشري بزز واخا ما عندك ليا غرض تشريه. دابا طواني، هذا ديال طواني فيه السلسلة خويتم صغير الساعة. الله الفيديو وصل 15، مازال بزاف على les boîtes، وانا ضرني ظهري الوقوف بلا وانا واقفة، جاية نص ساعة وانا واقفة، ولكن ماشي خسارة في وجهكم البنات، وعارفاكم غادي غير تشوفوا معايا وصافي، تاخذوا فكرة. خذوا فكرة البنات، خذوا فكرة. هادشي راه في المغرب غير عند انا مازال عاقلة، كنت شريت واحد الساعة بحال هادي، كنت شريت ساعة بحال هادي وماشي بحالها، كنت شريتها تقريبا 13 اورو، 13 اورو 2600، 2600. الا قلت لكم الثمن ديالهم انا بشحال تنشريهم راه غتضحكوا، يعني نتوما هذه وقيله غير تاع ما فهمتش الخاتم علاش صغيور. المهم ماشي مشكل. فيها حتى ال bracelet، مزيان، خير وبركة، فيها حتى ال bracelet البنات، الخير الخير. قلت لكم البنات هذا شريتهم في المغرب، بحال هذيك الساعة شريتها في المغرب، غير ساعة بوحدها، غير ساعة شريتها ب تقريبا قلت لكم 2600، 13 اورو. الا قلت لكم شحال تنشريهم انا راه غادي تضحكوا. هذا ال bracelet عزيز عليا داكشي صغيور، عزيز عليا داكشي صغيور. الا قلت لكم شحال شريتها يعني راه غادي تضحكوا، يا والو. ديروا هادشي من ديوركم، غنوريكم كيفاش تبيعوا. راه المشكلة هو كيفاش داكشي يوصل للناس. كاين اللي حل كيفاش يوصل للناس، غير المدن الصغيرة بزاف هما اللي غيلقاو شوية مشكل في البيع، اما المدن وما يلقاوش مشكل ان شاء الله. كلشي اللي حل، الا بغيتي توصل لشي حاجة غتوصل ليها، غدير ليها الحل. اما المدن بحال بني ملال، كازا، المدن اللي كبار شوية فيهم شوية ديال الرواج، والله تيخدم لكم هادشي بالمزيان. والبيع غتبيعوا في الجروبات، كاينين الجروبات تاع فيسبوك، راه كل groupe راه كاين اللي فيه عرفتي شحال تاع الناس، كاين اللي فيه 100,000، كاين اللي فيه 100,000 واحد. وتخيل معايا 100,000 واحد، انت غتحطي هاد السلعة ديالك غيشوفها 100,000 واحد فابور بلا اشهار، يعني ما مخلصة والو. عاد زيدي الا بغيتي تخلصي ديري. صراحة ما تنصح حتى شي واحد يدير اشهارات، حيت علاش؟ حيت غاليين، ماشي غاليين، 1 اورو كل 1000 مشاهده. حسنت كاع الا تقدر تفاهم كاع مع مول ال groupe، صيفط ليه 1 اورو في PayPal ولا دير معاه باش الا جا شي مشتري من ال groupe ديالو نقدر ندور معاك. المهم وما تعطيوش الفيسبوك، حيت 1000 مشاهده على 1 دولار راه جاتني قليله بزاف، غالية. وها انتم l'ensemble فيه 3 ديال الحلقات، خويتم، bracelet، الساعة وال collier، وغير ب 15 اورو. زيدوا زيدوا ما بقاش. هادي défaut اخر ما ردتش ليه البال، هادشي ما مزيانش، هادشي هذا هو اللي ما مزيانش، ولكن ماشي مشكل ان شاء الله باذن الله كلشي ان شاء الله ما تبقى حتى شي حاجة. زيدوا زيدوا ما بقاش، لا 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 مسكين ما غنقولش من اللي يبيعوا راه حيت مازال ما بعنا والو. نسدها مزيان باش ما تحلش. البنات والله الا جربتوا البيع، الا جربتوا هاد الطريقة هذه البيع، والله الا غادي بعدا غير تحسي بواحد السعادة، كتفرحي باش مثلا واحد المنتج تشريه بواحد الثمن وتتبيعيه انت بواحد الثمن، يعني شي مرات راه تتضرب الثمن في 5 ولا 4 ولا راه ماشي غير الادرينالين اللي تيطلع، راه واحد السعادة، واحد الفرحة ما بقاتش في الفلوس، بقات في الانجاز، ما بقاتش في الفلوس، لان الفلوس تيجي وتيمشي. والله البنات الا ماشي في الفلوس، بقات في الانجاز، تحسي براسك انك درتي شي حاجة نجح. والبنات الفيديو تقع ليا، بقيت نهضر مع راسي، ما عرفتش واش صورت لكم اخر واحد ولا لا. هذا هو اخر واحد، ما عرفتش واش تصور ولا لا، واقيلا التليفون راه التليفون راه مسكين بدا تيغوت ويك ويك، التليفون مسكين تيقول ويك ويك، حيت عندي فيديوهات تاع اليوتيوب، حتى كاينين فيديوهات مصوراهم شحال هادي وخازناهم تنتسنى امتى نديرهم ونعلم. ودابا تليفوني صافي راه لا اله الا الله تيغوت مسكين، ديما تيطلبني نخويه، ديما مصيفط ليا message، الله انا مزوج فيك خويه، مازال ما هدانيش الله، مازال ما كتبش الله نخويه. دابا انا تنصور لكم وتقطع، بقيت تنتعاود مع راسي. تقريبا الموديلات تيتشابهوا البنات، ولكن كل وحده الله اكبر تقطعت تقطعت، نصايبها من بعد نحطها هنا باش ما توضرش، خليني الاخر تيقول لك الاخر عيشه. تحيات. المهم البنات انا فاش كملتهم كاملين وصايبت ليهم واحد الفيديو زوين، وحتى هذيك الاخرى البنات اللي تقطع اللي تفكات ليا راني رجعتها بالزربه، صايبتها بالزربه، قديتها ودرتها في بلاصتها. وسمحوا لي البنات حيت زربت الفيديو، كان خاصني ضروري نزربو حيت طويل، كانت فيه اكثر من 20 دقيقة، وخليت الصوت الاصلي لانه كان كله نصائح وما نقدرش نعاود لكم كاع هذوك النصائح اللي كان في الفيديو. ودابا ندوزو لفين وصلنا، وبسم الله توكلنا على الله. دابا غادي ندخلو، غادي نوريكم فين وصلنا. ما شاء الله اللهم بارك. وشكرا بزاف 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 البنات، شكرا لاي واحد دار ليا abonner، شاف اللي شاف ليا الفيديوهات، شكرا بزاف، بارك الله فيكم، الله يجزيكم بخير. هي راه طاحت هاد النهار، طاحت شوية ولكن ماشي مشكل. شوفوا الفرق تبارك الله شحال كبير. انا غندير لكم الفيديو اللي كان قبل مع الفيديو ديال دابا، راه ما شاء الله اللهم بارك، كانت تقريبا 300 مشاهده، يعني غير فاش يلاه رجعت عاوتاني القناة كانت شي 300 مشاهده. دابا اللهم بارك، شوفوا شحال اللهم بارك، شوفوا شحال تاع السوايع. واخا هاد السوايع راه ماشي كلهم يعني تاع les vidéos short، راه ما تيتحسبوش، وهادو راهم فيهم les vidéos short والفيديو طوال بجوج، ولكن الحمد لله درنا تقدم حتى في les vidéos short، وحتى les abonnés راه عرفتي تصدمت، راه ديك السيمانة اللي فاتت تصدمت بقوة الصدمة، ما قدرتش ندير حتى الفيديوهات. شوفوا اللهم بارك les abonnés، الحمد لله والشكر لله. هذا اولا وقبل كل شيء الفضل تاع الله سبحانه وتعالى. ربي يعني فاش يقول لي الشيء كن راه تيكون، الحمد لله والشكر لله. سمحوا لي حيت تنتعطل على الفيديوهات، ما تنحطش الفيديوهات بزاف غير مع الوقت. المهم كيف ما تتشوفوا la chaîne فيها ما يتشاف، دخلوا شوفوا. وشكرا بزاف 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 على الكومونتيرات، شكرا بزاف على les j'aime. انا عارفه بالله هما بالنسبة لكم نتوما يعني ما تيسواو والو، ولكن بالنسبة ليا انا راه واخا غير قليب اولا غير داك الايموجي راه تيسوى ليا بزاف والله. الا فاش نشوف لكم تيشجعني نزيد، تنفرح، تنقول يعني الناس مهتمين واخا غير قليب ولا ديك ال pouce، تنقول راه الناس مهتمين بالفيديو، يعني تيشجعني باش نزيد نحط فيديوهات اخرين. شكرا بزاف، بارك الله فيكم، والله يفرحكم كيف ما فرحتوني. تنفكر غادي ندير الاسامي تاع الناس الجداد باش نرحب بهم في فيديو اخر ان شاء الله. غادي ندير اسامي تاع ناس جداد. شكرا بزاف. نخليكم هاد الساعة حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. راني معوله ندير لكم حتى الكواليس باش حتى اللي بغات مثلا دير فيديو تستافد شوية، تعرف كيفاش دير الفيديوهات. كنت بديتو اليوم ولكن ما بقيتش كملته حيتاش خربقتو بزاف، درت شي حوايج اللي ما مولفاش نديرهم، تعطل الفيديو وقلت بلاش خليه المرة اخرى ان شاء الله. المهم البنات نخليكم تبقاو على خير. وشكرا بزاف بزاف، الله يجازيكم بخير، والحمد لله وبارك الله فيكم. تهلاو فراسكم، الى الفيديو الجاي ان شاء الله.